السلام عليكم خياتي ومرحبا بكم معايا في وصفة من وصفاتي. اليوم عندنا وصفة البسكوي غولي بالكراميل، وصفة شابة وخفيفة وسهلة، يعني بالملعقة بلا ميزان وتجي خفيفة خيما نشروها من برا. ندوزو المقادير. عندنا بسم الله، عندنا 4 حبيبات تاع بيض، نفصلوا الصفار على البياض، وعندنا حبيبة كاملة يعني الصفار مع البياض. عندنا 7 مغارف كبار تاع السكر، عندنا 7 مغارف كبار ونص تاع زيت، عندنا 6 مغارف كبار تاع حليب بحرارة الغرفة، وعندنا مغرف كبيرة تاع مايزينا يعني شا، وعندنا 3 مغارف كبار تاع فارينة، وزوج مغارف كبار تاع كاكاو، مع 3 مغارف تاع ماء يكونوا سخونين سوا نزيدوهم للكاكاو. بسم الله. باش ما كي نزيدوه للخليط ما يقعدوناش هذول يغريمو، يذوب معانا تحصلوا على شوكولا. شوفوا خياتي، بعد ما زدت له 3 مغارف كبار تاع ماء سخون مغلي مع 2 مغارف تاع كاكاو، شوفوا كيف تحصلنا على هذا القوام، باش كي نديروه مع البيض والمقادير الاخرين ما يبقاش فيه الحبيبات، يكون ذاب كامل. من جهه واحده اخرى نحكموا اناء كيما هكا يكون ناشم، ما فيه ولا قطره تاع ماء. نديروا هذو السوائل اللي قلنا عليهم. بسم الله. عندنا الحليب 6 مغارف تاع حليب، بسم الله، يكون ب11 حراره الغرفه، وعندنا 7 مغارف ونص كبار تاع زيت، بسم الله. حركوا هذو المقادير، وزوج مغارف كبار تاع سكر، واحدة، بسم الله، وعندنا زوج، والباقي المقادير تاع السكر اللي بقاو لنا المغارف الاخرين نزيدوهم مع بياض البيض. حركوا هذو المقادير، نزيدو نكملو نحطو باقي المقادير اللي هادو قلنا عليهم تاع الكاكاو اللي ذوبناهم في مغارف كبار تاع الماء سخون مغلي. بعد ما خلطنا باقي المكونات نزيدو نكملو 4 مغارف اللي قلنا عليهم تاع فارينة. عندنا مغرف مايزينا، نديرو بالتدريج مغرفة تاع مايزينا، بسم الله. نخلطو مليح، نزيدو 3 مغارف اللي قلنا عليهم تاع فارينة، بسم الله. نزيدو نكملو 4 حبيبات اللي قلنا عليهم تاع صفار تاع البيض، وحبة كاملة، واحدة بيض كاملة، بسم الله. من بعد دوك نزيدلو مغرفة تاع لافاني، بسم الله. نخلط، نحرك مليح، وكي خلطنا الكاكاو مع الماء سخون ما قعدش فيه الحبيبات، شوفوا جا خليط ليس هكا. من جهه واحده اخرى نخلو الخليط هذا وروحوا لبياض البيض. من جهه واحده اخرى نحكموا خياتي 4 بياض البيض مع قريصه تاع ملح، ونضربوهم بالباطر، ونكملوا باقي كميه تاع السكر نزيدوه بالتدريج، بسم الله. شوفوا خياتي، بعد ما ضربت بياض البيض تاعي مع السكر شوفوا كيفاه جا. كي تشوفوا هذا لو باك يعني شاك في يقولوا له بالعربيه، يعني يعرف باللي راه واجد معانا. دوك نزيد له انايا عطر الكراميل هذا، اذا كان موجود معكم من الافضل يكون تشروه، بسم الله.
باسكو نتبعو لو تيم رانا نديرو في الكاراميل، نزيدولو يعطيلو ذوق شباب ولون شباب. رانا نخلط. شوفوا خياتي دوك نكملوا باقي المقادير. نزيدو غير بشويه الخليط الاول على دفعات 3 دفعات ونخلطوا. بسم الله. من تحت للفوق هكا باش ما نحطوش البيض اللي عندنا. نزيدو. بسم الله. شوفوا خياتي الخليط اللي تحصلنا عليه، شوفوا كيف جا شباب، القوام نتاعو هايل وجا خفيف. انا عندي سنيوه هنايا، انا درت لها بابي كويسون، لازم يكون عندكم بابي كويسون، ودرت لها شويه هنايا من هذاك الخليط باش هذا الكرب ما يزلقش معانا، يقعد محافظ على شكله. بسم الله. والفرن تكونوا شعلتوه من قبل، تقعد حوالي ربع ساعه على 10 دقائق، ربع ساعه ماكسيموم، ما يشدش معنا طياب على حساب الفرن اللي عندكم. بسم الله. نسوي الخليط هنايا. بعد ما سويتها خياتي، شوفوا نحكموا هكا سنيوه ونخبطوها خبطات باش يروحوا لها كاع هذوك الفقاعات. انا راني نقول لكم على جميع الاسرار باش تنجحوا فيه ان شاء الله باذن الله، تجربوه. انا دوكا نحطها في الفرن ومن بعد نتلاقاو. نجوزو خياتي دوكا نوجدو لا كريم شانتيي باش نزينو بها البسكويت تاعنا. عندنا كميه من الشانتيي، عندي علبه تاع فلان كراميل هذا. بسم الله. نديرها معاه، ونفس العلبه نديرها نص كاس حليب ونطلع بها، يكون بارد بيان سور، يكون بارد. وعندي نص باكي تاع فلان نواره. انا عندي ذوق فاني، ما عنديش ذوق كراميل، ندير نص العلبه. وعندي عطر الكراميل باش نقعدوا دائما في لو تام، ونطلعها بالباتر. شوفوا خياتي بعد ما طلعت الكريم شانتيي تاعي، شوف كيفاه جات شابه. فوالا. انا دوكا نجوز باش نوجد لاصوص كراميل اللي حنزينو بها من الفوق. دوكا نحضروا الكراميل تاعنا. عندنا كميه من السكر، واحد نص كاس هكاك، نحطوها فوق النار حتى يولي كراميل. بسم الله. شوفوا خياتي كراميل تاعنا وجد معانا، شوفوا كيف راه ولون شباب. دوك نزيد له مغير تاع زبده ونص باكي تاع اللي بقالنا تاع نواره، فلان نواره، ونزيد له انايا نزيد له كراميل، ونزيد له الحليب. شوفوا نزيد له الزبده اللي قلنا عليها، مغيرفه تاع زبده. بسم الله. وما تهابوش. فوالا. تذوب معانا كامل. ونزيد نص باكي اللي قلنا عليه تاع فلان. انا ما كانش عندي فلان كراميل، عاد درت فلان فاني وزدت له عطر الكراميل. حركهم. بسم الله. ونزيد لهم الحليب ونديهم فوق النار، نحركهم يعاودوا يذوبوا معنا. خياتي ها شفتوا كيفاه كانت جامده، ومع التحريك وهذيك السخانه يعاود كل حاجه يتمازج مع بعضه بعض. وصفه ناجحه.
ان شاء الله تجربوه. شوفوا خياتي بعد ما ذاب كل امتزجوا، شوفوا القوام اللي تحصلنا عليه. هذه هي الكراميل اللي حنزينوا بها البسكوي غولي تاعنا. طفوا عليه النار ونخلوه. هاو خياتي البسكوي تاعنا بعد ما طاب، شوفوا كيف جا معايا. ها وينا جا شباب، جا خفيف. دوك انا نقلبوا على بابي كويسون ونلفوه في ورق في الورق. دوك نوريكم الطريقه. دوك نحيه من هذا الورق، نقلبوا في بابي كويسون واحد اخر ونلفوه في السربيته ومن بعد نحطوه في الثلاجه. نشوفوا خياتي نحى معنا الورق بكل سهوله. فوالا انا قلبته فوق السربيته. هاي من السربيته. فوالا انا دوكا نلفو. ونحطوه في الثلاجة. فوالا نديرو في الثلاجة. شوفوا خياتي انا خليته في الفريجيدير شويه. مع الامانه ما خليتوش بزاف في الفريجيدير بس كنت مزروبه نفتحو معكم. فوالا دوك انا ايطاليه كاع بالشونتيي. نطلي كاع لا سيرفاس بالشونتيي. فوالا ونخلي شويه للتزيين من الفوق. الذوق نتوما على حسب ما تحبوا. كاين اللي ما يحبش ذوق الكراميل يبدل، يدير ذوق الشوكولا ولا اي ذوق، ولا الفاني ولا فريز، اي ذوق هو يحبه. فوالا من بعد نلفو غير بشويه. ما تخافوش من هذه العجينه ما تتكسرش معاكم. فوالا غير بالعقل نلف هكا هكا هكا. نطلو السطح ثانيك بالكريم شانتيي كامل. هذه الوصفه تجي بزاف شابه، نتمنى تجربوه في بيوتكم. بعد ما دهنا كاع السطح بالكريم شانتيي بوسط فرشات كيما هكا نديرو خطوط هكا. لازم تكون لاكريم شاده روحها شويه. انا ما خليتهاش في الثلاجه. وهاي الكريمه بعد ما بردت معنا شوف كيف جات. ندير لها خطوط. بسم الله. نزيد نشبعها بلي غوزاس بالشونتيي من الفوق. فوالا نشبعها بزهرات من الفوق. بسم الله. ونديرها في الثلاجة نتاع واحد لمدة ساعتين تبرد ومن بعد تشوفوها واجدة. شوفوا خياتي بعد ما كملنا التزيين تاعها ودرتها في الفريجيدير تبرد. شوفوا كيف جات معانا، جات تشهي. بسم الله. شوفوا كيف جات من الداخل. فوالا شوفوا كيف الطبقات كيف جات تشهي.
شوفوا خياتي، نعطيكم كاع لي زاستوس باش تنجح معاكم. لازم الموس دائما بعد التقطاع دائما نمسحوه يكون جديد هكا، باش كي لا كريم ما تلصقش فيه، باش لي ترونش تاعنا يجو شابين. فوالا بسم الله. شوفوا كيف جا، في كل مره نمسحو معاكم الموس. فوالا شفت معاكم حبيبه هكا، شوفوا نحطوها في الصحن. نعاود نمسح الموس ونعاود نقطع معاكم، في كل مرة نعاودو نفس التجربة.